السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في l'étape numéro 4. Donc هاد البارتي numéro 4 elle reste une partie اللي هي très importante وديما كتكون في لي زيكزامان، يعني في الكونترول كونتينيو غيحط لك الاستاذ لا شين ريسبيراتوار. عقل عليها بان هاد l'étape numéro 4 c'est une étape اللي هي très importante. Donc on a déjà vu trois parties. Donc شفنا l'introduction à le cours, شفنا deuxième partie كان فيها la glycolyse, troisième partie كان فيها l'acétylcoenzyme او cycle de Krebs. ودابا غادي نونطاميو تو سامبلومون هاد ليطاب نيميرو 4. كما كنقول كنحضر منها التلاميذ بزاف. علاش؟ كتبقى ديما كتحط في لي دوكيومون، يعني في بزاف ديال لي زيكزامان ناسيونو كنلقى لا شين ريسبيراتوار. دونك شنو هو لوبجيكتيف من هاد ليطاب نيميرو 4 تو سامبلومون؟ دونك لوبجيكتيف من ليطاب نيميرو 4 سي دو ترانسفورمي ال NADH+ en ATP وال FADH2 en ATP. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا، متفقين؟ Donc, l'étape numéro 4 s'appelle la chaîne respiratoire ou bien عندها الفوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. عندها دو نو، متفقين؟ وغنشوفوا علاش. وكتوقع في لا ممبران انترن ميتوكوندريال. اذا الا مشينا للميتوكوندري بيان سور رسمناه في ليطاب نيميرو 2 و 3. شفت عرفنا على الميتوكوندري، قلنا عنده ممبران اكسترن وعنده ممبران انترن فيه دي كريت ميتوكوندريال، متفقين؟ هذا ليسباس انتر ممبرانير ها هو، وهذا الممبران انترن ها هو ممبران انترن، وهذا الماتريس. كندير غير ام او باش تو سامبلومون عرف بان ممبران اكسترن ديجا كتبناهم. اذا شوف معايا عندنا الممبران اكسترن هو الاول، دونك غادي نديرو غرونديسمون لهاد البارتي. دونك عندنا الممبران اكسترن هو هذا، عندنا ليسباس انتر ممبرانير وعندنا الممبران انترن. حنا كيهمنا الممبران انترن. وبيان سور او دوسو ديال الممبران انترن اون تروف لا ماتريس. دونك ها هي لا ماتريس هي هذه. دونك انا كيهمني الممبران انترن. هاد الممبران انترن فيه 80% دو بروتيين بلس 20% دو ليبيد. اذا فيه بزاف ديال لي بروتيين، دي بروتيين انتيغري au niveau de la membrane interne mitochondriale. إذا غادي نتعرفوا على واحد الستة ديال لي بروتيين 6. متفقين؟ هاد لي بروتيين سو سون دي ترانسبورتور، يعني لو رول ديالهم سي لو ترانسبور، النقل، كيديروا العمليه ديال النقل. غنشوفوا النقل ديالاش، متفقين؟ اذا هاد السته ديال لي بروتيين هما لا شين ريسبيراتوار. شين دونك سي اون série de protéines. Donc là قالك الاستاذ شنو هي لا شين ريسبيراتوار tout simplement. Donc ensemble de protéines localisées au niveau de la membrane. نشوفوا السبوره فيزيبل بعدا. Oui, c'est bon. Donc au niveau de la membrane interne mitochondriale, virgule, leur nombre 6. إذا العدد ديالهم شحال؟ leur nombre العدد ديالهم شحال؟ 6. متفقين؟ 6 ديال لي بروتيين. هاد لي بروتيين كما قلنا ce sont des transporteurs. Très bien. Donc, c'est le transporteur 1, transporteur 2, 3, 4, 5, etc. Très bien. Donc, les exercices, il y a des يعني transporteur 1, transporteur 2, etc. Ou bien qui se met C, qui se met qui est complexe 1, complexe 2, complexe enzymatique. Des complexes, complexe 1, complexe 2, Q, complexe 3. C complexe 4. Donc عندهم جوج ديال لي نون، يا اما كيسموهم لينا بالتي او بيان بالسي. كومبلكس انزيماتيك مركب انزيمي او بالتي. اذا هادو هما لي نوتاسيون اللي كنلقاوهم في ليكزامان بحال انت ما تحفظهمش صافي. دونك عقل بانه عندك كاين تي وكاين سي. تري بيان. دونك حنا تعرفنا على الممبران انتر ميتوكوندريال. دونك في هاد ليطاب نيميرو 4 فهاد ليطاب نيميرو 4 كيدخل لنا الاكسجين. اذا الاكسجين ما كيدخل حتى ليطاب نيميرو 4 هو او 2 كاين هنا في لا ماتريس. وبيان سور في لا ماتريس كما شفنا في ليطاب 2 و ليطاب 3
كنصاوبوا NADH+ و FADH2 au niveau ديال السيكل دو كريبس وفي لاسيتيل كوانزيم A. اذا عاوتاني كيكون عندنا NADH+ وكيكون عندنا شكون FADH2. اذا هاد NADH+ هو اللي عنده فابل بوتنسيال تقريبا البوتنسيال ديالو هو موان 0.3 فولت، يعني اقل واحد اضعف واحد هو شكون هو NADH+ عنده فابل بوتنسيال. شكون هو لو بلو فور سي شكون هو O2 عنده تقريبا 0.8 باردون فولت، presque 0.8 فولت صافي. اذا ركز معايا شنو قلنا بان NADH+ هو اللي عنده الفابل بوتنسيال و O2 هو اللي عنده البلي فور. علاش كنقول هذا الشيء؟ اذا لي زيليكترون ملي كيمشيو لي زيليكترون الا خدينا مثلا واحد سيركوي الكتريك بيان سور ها البلوس ها الموان هنا عندنا مثلا ريزيستانس اكسيتيرا. الكورون الكتريك لانتونسيتي دو كورون كتمشي من البلوس للموان، ولكن لي زيليكترون ملي غيمشيو من عند الموان من عند الضعيف للقوي، كيمشيو من البلي فابل للبلي فور. متفقين؟ اذا هذا شنو غادي نسميه؟ هذا غادي نسميه هو الدونور. دونك هذا غادي نسميه هو الدونور. NADH+ غيكون هو دونور دي زيليكترون. وهذا شكون هو؟ هذا غيكون هو اكسبتور فينال دي زيليكترون. اذا من غادي نقول لك لي زيليكترون اوتوماتيكمون غادي ندخلوا في دي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. اذا غيكونوا عندنا دي رياكسيون دوكسيداسيون و دي رياكسيون دو ريدكسيون. اذا كبيلان لهادشي اللي قلنا، اذا l'étape numéro 4 c'est une étape très importante. Il se déroule au niveau de la membrane interne mitochondriale. Dans cette membrane on trouve 6 protéines. C'est les protéines. ما كاينينش غير 6 وحدين بيان سور، كاين سيري، ها السيري الاولى السيري الثانيه اكسيتيرا. متفقين؟ هاد السته ديال لي بروتيين باش كيتسماو بلا شين ريسبيراتوار. متفقين؟ اذا حنا عندنا NADH+ وعندنا O2. اذا O2 هو البلي فور، دونك هو اللي غيكون لاكسبتور فينال دي زيليكترون. دونور تو سامبلومون دي زيليكترون هو NADH+. اذا هاد NADH+ غيعطي لي زيليكترون. لمن غيعطيهم؟ ما غيعطيهمش الO2 ديريكتومون، ولكن لو لون دو لا شين ريسبيراتوار، على طول لا شين ريسبيراتوار. اذا NADH+ غيعطي لمن؟ غيعطي للT1. وشنو غيولي NAD+. اذا ملي كنفقد لي زيليكترون، ملي يكون عندي بيرت دي زيليكترون كنسميها رياكسيون دوكسيداسيون. اذا لا بروميير رياكسيون qui se déroule dans l'étape 4, c'est l'oxydation des transporteurs. Donc NADH+ se transforme en NAD+, plus 2 électrons, plus 2 protons. Ça fait donc les électrons ou les protons, ce que les خداهم T1. هما دابا عند T1. اللي شنو غيدير T1؟ les électrons غيعطيهم T3. و T3 لمن غيعطيهم؟ T4. و T4 لمن غيعطيهم؟ T5 T6 vers شكون؟ vers O2. إذا O2 ها هو O2 غياخد 2 électrons. يعني غتسمى réaction de réduction. ملي كنعطي les électrons c'est une réaction d'oxydation. ولكن ملي كناخد les électrons c'est une réaction de réduction. متفقين؟ très bien. كاين اللي غايقول لي استاذ وعلاش هاد T2 ما خداش لي زيليكترون من عند NADH+؟ حيت تو سامبلومون NADH+ كيعطي ل T1 و FADH2 غيتعامل مع T2. اذا هاد T2 هذا خاص ب FADH2، كيتعامل مع FADH2. حنا غنشوفوا هاد الشيء، غير نشرح لكم NADH+ وغادي يبان لكم FADH2. دابا هضرنا على لي زيليكترون. لي زيليكترون سون ترونسبورتي لو لون على طول لو لون دو لا شين ريسبيراتوار vers O2 qui sera réduit. غنشوفوا بان O2 غتوقع عليه ريدكسيون. دابا غنهضروا على لي بروتون H+. لي H+ شنو كيوقع عليهم؟ بومباج منين؟ من الماتريس vers l'espace intermembranaire. كما كتشوفوا بان هاد T1 هذا سي ان كانال، قناه. ملي كيوصلوا لي زيليكترون داك البور كيتفتح ولي بروتون كيدوزو.
يعني لي بروتون كيوقع عليهم بومباج، هي بومباج صافي. اذا شكون هما اللي كيدوزو لي بروتون؟ هما تي 1 و تي 4 و تي 6. علاش؟ سو سون دي كانو كما كتشوف. هذا كانال تي 2 لا ما عندوش الكاباسيتي باش يدوز لي بروتون، يعني ما شادش من هنا حتى لهنا كما كتشوفوا. بحال تي 2 تي 3 و تي 5 ما كيدوزوش لي بروتون. اللي كيدوزو لي بروتون هما تي 1 و تي 4 و تي 6. هادو هادو هما اللي كيدوزو لي بروتون. هما اذا تي 1 غيدوز جوج لي بروتون وغياخذهم عند ان ادي اش بلس. تي 4 حتى هو يدوز جوج لي بروتون، ميم شوز غيديروا تي 6. اذا كاين اللي غيقول لي استاذ هاد لي زاش بلس هادو خديناهم عند ان ادي اش بلس، وهادو منين جاو؟ هادو كاينين في لا ماتريس، حيت لا ماتريس ريش اون بروتون. لا ماتريس فيها لي بروتون، هي والاسباس انتر ممبرانير فيهم لي بروتون. اذا هذا غياخذ دو بروتون من لا ماتريس وغيدوزها للاسباس، ميم شوز. اذا شو شفنا؟ وقعت لوكسيداسيون دي ترانسبورتور، لي زيليكترون مشاو عند O2 à travers la chaîne respiratoire et pompage des protons من la matrice vers l'espace intermembranaire. شنو غيتسمى هذا الشيء؟ ركز معايا مزيان، هنا غنعطي واحد المعلومه مهمه. هنا غيتشكل لنا ما يسمى بغراديون دو بروتون. اذا حنا قبل ما يوقع هذا الشيء كامل، يعني قبل ما يوقع لوكسيداسيون دي ترانسبورتور، كانت عندنا الكونسونطراسيون ديال اش بلس فين في لا ماتريس ايغال الكونسونطراسيون ديال اش بلس فين في ليسباس انتر ممبرانير. اذا كانت عندنا الميم كونسونطراسيون ديال الاش بلس، شنو داروا الاش بلس مشاو منين؟ من الماتريس ليسباس. شكون اللي ولا كثر؟ اللي ولا كثر هو ليسباس انتر ممبرانير. اذا ها انت ها الماتريس ها ليسباس كان فيهم الميم كونسونطراسيون، بحال هذا الميم كونسونطراسيون. ها ليسباس ها الماتريس بحال لي بروتون شنو دازو من الماتريس ليسباس، دازو من هنا لهنا. شكون اللي غيولي كثر؟ هو ليسباس. شنو غيوقع ميلان بحال الميزان غيوقع ميل غراديون. الغراديون هو الميل. غراديون دو كوا؟ غراديون دو بروتون، ممال بروتوني. اذا غتولي هاد الجهه اكثر من هاد الجهه، اذا شنو هو الغراديون دو بروتون؟ تو سامبلومون دونك اون ديفيرونس de concentration H plus entre l'espace et la matrice. يعني غيولي عندنا هاد الجهه هادي فيها الاش بلس كثر من هادي، يعني هاد الجهه هادي غتولي كثر من هادي. اصلا في الكور يقدر الاستاذ يدير لكم هاد السامبول، يعني هاد الجهه كثر من هاد الجهه. الميتوكوندري خصو يرجع لليطا انيسيال، خصو يرجع للحاله العاديه. وش هي الحاله العاديه؟ الحاله العاديه هي التساوي، خصو يرجع للحاله ديال ليغاليتي. دونك الاش بلس خصهم يديروا الاش بلس، خصهم يبداو يرجعوا لي زاش بلس، خصهم يبداو يرجعوا منين؟ من ليسباس الماتريس. الطريقه اللي مشاو منها كدي في سونس واحد، يعني الا بغيتي ترجع كتلقى بلاكا ديال لانتيغدي كما كنشرح لي زيليف. دابا انت مثلا عندك الطوموبيله ديالك وغادي مشيتي، بغيتي ترجع من نفس الطريق كتلقى بلاكا ديال لانتيغدي، يعني انتيغدي ترجع من ديك الطريق كتقلب على طريق واحده اخرى. اذا ميم شوز الاش بلس كيقلب على طريق واحده اخرى وكيلقى طريق واحده. شكون هي لا سفير بيدونكولي. ها هي سفير بيدونكولي. هاد السفير بيدونكولي فيها واحد لانزيم سميتو ATP سانتاز. شنو كيدير لا سانتيز داتي بي. اذا هاد جوج ديال لي زاج بلس غيخرجوا من هنا. شنو غيوقع لاكتيفاسيون ديال ATP سانتاز. شنو غيدير هاد ATP سانتاز؟ غيشد الADP وغيزيد ليه البي. وشنو غيعطيني ATP. اذا هذه ملي غتخرج شنو غتعطيني ATP، وهذه ملي غتخرج شنو غتعطيني؟ حتى هي غتعطيني ATP، وهذه ملي غتخرج شنو غتعطيني؟ حتى هي غتعطيني ATP. دونك شحال من ATP
3 ATP بالنسبة ل NADH+. إذا واحد NADH+ كيعطيني 3 ATP. مزيان؟ تخي بيان. إذا ركز معايا، الH+ من غتخرج غتحفز لنا الATP سانتاز، يعني أونزيم اللي كيدير سانتيز ديال الATP وكتصاوب ليا الATP. إذا هذاك الH+ من غيخرج شكون اللي غياخدو؟ غيكابطيه الO2 حيت هو عنده 2 إلكترون، خدا لي زيليكترون من هنا غياخد لي بروتون، غياخد جوج لي H+، وشنو غيولي؟ غيولي H2O. كما كتشوفوا هاد الرياكسيون هادي ما موازناش، خصني نوازنها. شنو خصني نوازن؟ خصني نوازن الأو. شحال ديال أو هنا عندي؟ هنا عندي O2. هنا شحال ديال أو؟ عندي أو وحده. دوك نقدر ندير بحال هكا، ندير جوج H2O. هنا وزن دابا الأو. شكون اللي بقى ليا؟ بقى ليا الآش. هنا عندي 4 ديال الآش. عندي هنا 4 ديال لي بروتون وهنا 4. هاد الطريقة الأولى باش نوازن الرياكسيون. كاين طريقة ثانية، كندير بحال هكا 1 demi O2 بلس 2 إلكترون بلس 2 بروتون وكنخليها H2O. يعني غير هنا هاد الأو كندير هنا 1 demi. اللي بغيتي هادي ولا هادي بجوجهم صحاح. إذا كتوقع الريدكسيون ديال من ديال O2 و H2O. الرياكسيون سي هي الفوسفوريلاسيون ديال من ديال ADP و ATP، يعني ADP بلس PE بلس انرجي شنو غيعطيني؟ ATP. دونك عندنا 3 رياكسيون برينسيبال ها حنا شرحناهم مزيان. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه ل NADH+. دابا غنشوفوا لو كا ديال FADH2. اذا بالنسبه ل FADH2 كاين فرق واحد هو البوتنسيال. FADH2 ها هو FADH2 لمن كيعطي T2 وكيولي FAD. اذا شنو غتسمى هاد الرياكسيون هادي؟ حتى هي غتسمى رياكسيون دوكسيداسيون. ديما اول رياكسيون هي اوكسيداسيون دي ترانسبورتور. اذا FADH2 غيولي FAD بلس 2 إلكترون بلس 2 بروتون. لي زيليكترون شكون اللي غياخدهم T2 لمن غيعطيهم T3 اكسيتيرا. فين غيمشيو من بعد؟ غيمشيو عند لاكسيبتور فينال ها هو O2 غياخد لي زيليكترون. الا لاحظتوا معايا في الكا ديال FADH2 T1 غيتانولا، ما غيخدمش T1 غيتانولا، غيولي في ليطا نون اكتيف، ما يبقاش خدام. علاش؟ حيت FADH2 كيخدم مع T2 و T2 كيعطي T3. اذا شكون اللي غيدوزو لي بروتون؟ اللي غيدوزو لي بروتون تو سامبلومون هما T4 و T6 حيت تإليمينا شكون؟ تإليمينا T1. دونك قبيله في NADH+ كنا كنخدمو 3 كانوا T1 و T4 و T6 كانوا عندي 3 ATP. دابا شحال غادي نخدمو؟ غنخدمو غير 2 كانوا، غنخدمو غير T4 و T6 بوحدهم. علاش؟ حيت هذا كيتانولا. دونك لي بروتون غيدوزوهم شكون؟ T4 و T6. غيتشكل لي عاوتاني الكغاديون دو بروتون، غتولي كونسونطراسيون ديال H+ فين في ليسباس كبر من الماتريس. لي بروتون غيرجعوا وشنو غيوقع؟ يتصاوب لينا شحال من ATP؟ 2 ATP. دونك هادو هما لي رياكسيون برينسيبال اللي كيوقعوا او نيفو دو لا ممبران انتر ميتوكوندريال. دونك هاد ليطاب هادي كتبقى واحد ليطاب اللي هي تري امبورطونط وكتحط في لي زيكزامان ناسيونو. اذا دابا هادي هي البارتي نيميرو 4. البارتي نيميرو 5 غندير معكم لا فيرمونطاسيون لاكتيك والالكوليك، وفي البارتي 6 غادي نشوفوا لو روندومون انرجيتيك والبيلون انرجيتيك. دونك هادشي اللي كان بالنسبه لهذا الفيديو هذا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.